السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي أخواتي، نلتقي اليوم في فيديو جديد. فيديو اليوم متعلق بموضوع فيزا إسبانيا في الجزائر. سوف نتحدث في هذا الفيديو إن شاء الله على لو دوسي نيسيسير بور ان فيزا إسباني فيزيت ميديكال. دونك درت هذا الفيديو لأنهم وصلوني العديد من الأسئلة لما وضعت فيديو على لو دوسي نيسيسير بور فيزا إسبان توريستيك، وطلبوا مني باش ندير ان فيديو يتحدث على لو دوسي نيسيسير بور فيزا إسباني فيزيت ميديكال. دونك قبل ما نبدو هذا الفيديو ما تنسوش الاشتراك في هذه القناة فيزا انفو، ما تنسوش باش تبارطاجوا هذا الفيديو، وما تنسوش باش تضغطوا على زر الجرس ليصلكم كل الفيديوهات التي سوف أضعها على هذه القناة إن شاء الله. إذا بدون إطالة نعود إلى موضوع اليوم، وهو لو دوسي نيسيسير بور ان فيزا إسباني فيزيت ميديكال. دونك هادو هما لي دوكيمون نيسيسير. أول شيء وهو لو فورميلير دو دوموند دو فيزا. لو فورميلير هذا هو الشكل تاع لو فورميلير. غادي نخلي لكم هذا لو فورميلير لو ليان دي تيليشارجمون تاعه في أسفل الفيديو في خانة الوصف. دونك تيليشارجو هذا لو فورميلير، تعمروا لي فورميلير وتسنيو هنا في لافان تاع لو فورميلير. Le deuxième document, donc le deuxième document, une photo d'identité, bien sûr. هذه لا فوتو فيها دي كاركتيرستيك اللي يكون لاريير تاعها يكون بلون، ويكون لي ديمونسيون تاعها 4.5 فوا 3.5. جو بونس سي با ان بروبليم بور لا فوتو. تنجمو تروحو عند اي فوتوغراف تقول له بلي خاصني ان فوتو بور ان دوسي دو فيزا، هو يعرف لي كاركتيرستيك دو سيت فوتو. لو تروازيام دوكيمون دونك لو باسبور. لو باسبور اللي الحاجه الاولى يكون فالاب، معناه ما راهش لا دات ديكسبيراسيون تاعها تكون مازال باقي لها لو مينيموم 3 موا ابخي لا فان بريزومي تاع الفيزا اللي غادي تديها. اللي يكون فيه لو مينيموم 2 باج ليبر باش يعلقوا لك فيها الفيزا تاعك، وتكون هذا لو باسبور ديليفري دوبوي موان دو 10 ans. لو كاتريام دوكيمون دونك لاسيرونس دو فواياج. لاسيرونس دو فواياج ماذا بيك ديرها عند اون اجونس اللي تكون اغريي ولا اللي تكون كونفونسيوني مع لو كونسيلا ديسبان، وتكون في هذه لاسيرونس مونسوني باللي راها تكوفري مينيمال 30,000 اورو، تكون مكتوبه في لاسيرونس دو فواياج. لو سانكيام دوكيمون دونك اللي يكون عندك اون بخيف ولا اون ريزون ميديكال اللي راك رايح على خاطرها لإسبان. هنا اللي يقولك ان رابور ميديكال يكون ايطابلي بار لوبيتال بيبليك اللي راك تبع فيه، مثلا اذا راك تبع فيه ان لوبيتال ولا لو ميدسان تريتون تاعك، واللي يمونسوني في لو رابور ميديكال تاعك باللي تحقق دي سوان سبيسياليزي في لإسبان. تاني توجور لوبجي دو فواياج اللي يكون عندك ان رونديفو دون زين كلينيك في لإسبان ولا ان لوبيتال، وتكون accepter le plan de paiement de la clinique. معناه les frais de soins spécialisés في l'Espagne تكون قابل شروط تاع les soins في l'Espagne. Sixième document donc preuve de l'hébergement. هنا preuve de l'hébergement soit تكون انت راك رايح لإسبان dans un hôpital ويكون حاب يشدك اوسبيتاليزي، دونك تدفع لهم بروف باللي غادي تروح لوبيتال بور اون اوسبيتاليزاسيون، ولا اذا كان راك رايح دير غير دي سوان اللي يقولك سوا دير ريزيرفاسيون دوتيل افيك كونفيرماسيون، ولا اذا كان عندك اون فامي تما يصلوا لك ان ايبرجمون. ليسونسيال يكون عندك اون بروف باللي عندك ان ايبرجمون بوندون لو سيجور تاعك في لإسبان. لو سيتيام دوكيمون دونك تيلي تكست دو بيي، دونك الالي والروتور تاع لافيون تاعك. Le huitième document donc c'est justificatif de moyens de substance. معناه عندك لي فخي باش تروح وتعيش في لاسبان pendant les soins اللي غادي ديرهم في لاسبان. هنا سوا اذا كان عندك اون بريزون شارج باغ اكزومبل بار ليطا مثلا من عندنا تدي لهم لا بريزون شارج، ولا ترسلهم باغ اكزومبل اذا كان راك رايح عند اون بيرسون بريفي مثلا لا فامي تاعو غادي يتكفلوا بك، ترسل لهم بخيف دي ريسورس تاع هذا لا بيرسون، ستادير لو بانك تاعه ولا المهم
دي بروف باللي هذا اللي راك رايح عنده قادر يتكفل بلي سوان تاوعك تما. سينون قادر ترسل لي موين تاوعك، دير ريلوفي دو كونت بونكير تاع لي 3 ديرني موا. اذا كان عندك اون كارت دو كريدي انترناسيونال ولا عندك شيك دو فواياج ثاني تنجم تتبعها في لو دوسي تاعك. ليسونسيال تدفع ان جوستيفيكاتيف تاع لي موين دو سيبسونس، عندك دي موين باش تعيش تما في ليسبان ديغون لي سوان تاوعك. Le 9e document donc متعلق بلا stabilité de la situation économique، معناه إذا كان أنت راك سالاريي تدفع لهم لاتيستاسيون دو ترافاي تكون ريسونت حاجة باينة، تدفع لهم لي فيش دو باي تاع لي 3 ديرنيي موا، وتدفع لهم اتيستاسيون دافيلياسيون على كناس. هذا بالنسبة للعملاء لي سالاري، العمال الأجراء. بالنسبة لي كوميرسون تدفع لهم اون انسكريبسيون او ريجيستر دو كوميرس، تدفع لهم لاتيستاسيون دافيلياسيون دو لا كازنوس، وفورميلار سي 20. كاع لي كوميرسون يعرفوا سي كوا لو فورميلار سي 20. En plus تاع هادو لي دوكيمون دونك تخلص دي فري دو فيزا. دونك لي فري دو فيزا كيما راكم تشوفوا pour visite médicale pour l'adulte donc c'est 8060 dinars algériens, et pour les enfants entre 6 ans حتى 12 ans donc 4700. donc en plus تاع les frais de visa كاين des frais de service. donc les frais de service donc مقدرة ب 2075 دينار algérien. donc هذا هو le dossier nécessaire pour فيزا اسبان فيزيت توريستيك. دونك ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو. اذا كان عندكم اسئله تنجموا تخلوها في لي كومونتير. نلتقي ان شاء الله في فيديو اخر.